السلام عليكم. دي الحلقة السادسة من سلسلة حلقات شرح برنامج الاس جراف. هنتكلم فيها عن موضوع مهم جدا اللي هو الزومينج والبيكينج. في الحقيقة قبل ما ابتدي اتكلم عن الموضوع الجديد، انا عندي بعض الملحوظات عايز بس اقولها. اول ملحوظة، في بعض الناس كانوا سألوني على إمكانية عمل الفيديوهات ديت باللغة الإنجليزية بالإنجليش. طبعا انا كنت يعني اعملها بالعربي كنوع من انواع ان انا بتكلم معاكم يعني فريندلي كده واتناقش معاكم في تفاصيل البرنامج. لكن موضوع الانجليش ده صراحه ما كانش في بالي، بس انا هحاول اعمل بعض السب تايتلز للفيديوهات دي او اعيدها تاني باختصار يعني. ماشي، دي الحاجه الثانيه، الفايل سيستم اللي انا اتكلمت فيه في اول حلقات، انا كان في حاجات ناقصه فيه الحقيقه، مش نسيت اقولها، بس يعني كانت الكلام كان دسم قوي، ما بقاش اكتر عن كده. الفايل سيستم في ميزه مهمه جدا يمتاز بيها، اللي هي مرونه التعامل معاه. بمعنى ان هو فيري بورتابل. بمعنى ايه؟ يعني مثلا انا عندي ايفنت متسجل في فولدر اسمه مثلا 11 زي ما كنا شغالين في الاول. 11 ايفنت اسمه 11 متسجل في فولدر مليان من التريسز. لو انا خدت كوبي للفولدر ده، ممكن احطه في اي بروجكت تاني اتعامل معاه، برضه البرنامج هيقراه 11، وبالتالي انا ممكن اخد كوبي وبيست. يبقى امكانيه ان اخد كوبي بيست دي حاجه مهمه جدا ما كانتش موجوده قبل كده. الحاجه الثانيه ان انا ممكن اعمل رينيم، يعني مثلا الفولدر اسمه 11، انا ممكن اخليه مثلا 11 بي او 12، اغير اسم، اعمل رينيمنج للايفنت من الفايل سيستم نفسه، من الفولدر، مش من عن طريق البرنامج. اقدر اعمل ديليت لاي فولدر، يبقى انا عملت ديليت ايفنت. اقدر اعمل دابليكيت، يعني عملت الفولدر ده، عملت كوبي لنفسه، عملت نسخه منه في نفس المكان، هيبقى عندي نسختين من الايفنت. وبالتالي مثلا لو انا عملت شغل على الايفنت وخايف ان انا ابوظه او حاجه، يبقى انا عندي نسخه منه ثانيه انا عملتها. ففي الحاله دي انا عندي مرونه جامده جدا في ان انا اقدر اتعامل بهذا الشكل مع الفايلز. الحاجه الثالثه، في ناس سالت لي على الستاتس بار. الستاتس بار اللي احنا شايفينها في اسفل البرنامج من تحت، لو احنا خدنا بالنا انها ليها لون معين. اللون دوت على اساس ايه؟ هل هو اللون دوت ثابت ولا بيتغير ولا ايه؟ الحقيقه الفكره دي كانت خطرت في بالي، ان انا عايز اقدر اعمل تمييز للايفنت اللي انا بشتغل عليها. ان انا جاست بالنظر الى ستاتس بار دي، انا اقدر اعرف الايفنت دي حالتها ايه. هل دي هل ده زلزال؟ هل ده زلزال كبير؟ هل زلزال صغير؟ فانا كان عندي فكره كده، ان انا اخلي لون الستاتس بار ده يتناسب مع الستاتس بتاع الايفنت. بمعنى لو لا زلزال كبير معمول له لوكيشن ومعمول له بيكينج وماجنتيود استيميشن طلع مثلا اكبر من 6، يعني زلزال كبير ضخم، هتلاقي الستاتس بار لونها احمر. لو كان زلزال في حدود مثلا من 3 ل 4، هتلاقي لونه اخضر. في النص لونها اصفر. فبالتالي انا عملت الكالر كود كده، بحيث ان انا الواحد اول ما بيشتغل يفتح الايفنت، لا اللون معين، يعرف ان ده مثلا ما اتحلش لسه، هحله. اول ما احله هيتحط اللون بتاعه الصح. اللون ده يتناسب مع حجم الزلزال او مع حاله الزلزال ذات نفسها. فلسه دي لو احنا هنشتغل ان شاء الله لما نيجي نعمل الماجنتيود استيميشن، هنعرف ازاي اللون ده بيميز الزلزال او قوه الزلزال. طيب، الحاجه الرابعه قبل ما ابتدي في الشغل، اللي هي ايه، انا شفت ان احنا بقالنا فتره بنتكلم على البرنامج، في شويه تقل في معلومات كتيره قوي بتتقال فيها، شويه يعني معلومات دسمه كده. عايزين ايه؟ حته ترفيهيه بقى. هل ممكن نعمل شغل ترفيهي؟ فانا فكرت نعمل حلقه كده، جايز الحلقه الجايه او اللي بعدها، نتكلم على موضوع ظريف كده، فكره جديده اتعملت في البرنامج وعملناها، وعايزين نشوفها مع بعض ونحاول نتامل ايه الجديد فيها، ونقعد نتناقش مع بعض. كويس. فلغايه كده احنا ماشي كده، خلاص انا خلصت النص اللي عندي اللي انا عايز اقولها. هنخش دلوقتي نبتدي في الزومينج.
لو احنا خدنا بالنا البرنامج زي ما حسبناه اخر مره مفتوح على ايفنت رقم 11، ايفنت 11 في بعض التريسز. عايزين نعرف يعني ايه زومينج، يعني ايه بيكينج. فالزومينج زي ما احنا قلنا هو اللي هو امكانيه ان انا اعمل زوم ان او زوم اوت على تريس من لغرض ان انا يا اما اعمل له ديسبلاي بس، يا اما اعمل له تريمنج، اقطعه، انا اخد جزء منه بس واقطعه وافصله عنه في تريس تاني. فده بيتعمل عن طريق حاجتين. في العدسه دي اللي عليها بلس دي زوم، دي معناها زوم، او الروتين تولز هنا في منيو اسمها زوم. والزوم دي فيها 3 حاجات، فيها زوم كلاسيكال زوم، وادفانسد زوم، وادفانسد زوم تابلت. الكلاسيكال زوم اللي احنا عارفينها في الاول اللي هي في كيرس فيرتيكال لاين بيتحرك على التريس وانا بقطع يمين وبقطع شمال. خلاص يبقى انا كده عملت زوم، قطعت الحته اللي انا عايزها. الادفانسد زوم عن طريق الماوس، ان انا بقدر افرد التريس بالماوس بالتفصيل واعرف واحركه يمين واحركه شمال واعمل له ستريتشنج واقفله وافتحه بحيث ان انا العب فيه زي ما انا عايز. طيب الادفانسد زوم تابلت دي لسه اندر كونستراكشن، دي معموله عشان خاطر الناس شغالين بالبرنامج على تاتش سكرين تابلت او كمبيوتر. ففي هذه الحاله انا مش هستخدم الماوس، انا بستخدم الفينجر، بستخدم الايد هي تعتبر الماوس. فالفينجر بيسموها فينجر جيستشر اللي هو حركه الفينجر على الشاشه. فبالنسبه للويندوز بتعوز بس ايه، صباع واحد اللي هو الماوس فيه الماوس ليه مؤشر واحد زي ما احنا عارفين، مفيش حاجه اسمها 2 بوينتر للماوس. ده في الويندوز القديم كان عباره عن بوينتر واحد، لكن بالنسبه بقى للتاتش سكرين لا، ده موضوع مختلف. التاتش سكرين ده بقى ممكن نحرك التريس بصباعين، او مثلا بنعمل زومنج لصوره بصباعين بنفردها، بصباعين بنضيقها. فده حاليا في الويندوز لسه مش معمول له اوبتمايزيشن بالنسبه للبروجرامينج. فده لسه انا بحاول ادور عليه عشان احصل على افضل طريقه يعني. طيب فهنبتدي نتكلم على كلاسيكال زوم. الكلاسيكال زوم اول ما هتدوس عليه هيقول لك انا عايز اني تريس، ده السلكشن دايلوج بوكس. فرضا انا عايز اعمل سلكشن للتريس الاولاني اللي هو اسمه ايه، اف واي ام زد. دوس اوكي، هيديني التريس ده مرسوم، وهيديني لاين بحركه بالماوس يمين وشمال. اللي انا محتاجه كله ان انا ادوس اعمل 2 السلكشن الاولانيه اللي هو سواء على اليمين او على الشمال. اول سلكشن ده بحدد اول التريس، مثلا انا عايز اعمل تريس سلكشن هنا. اول ما بدوس هنا بنلاحظ حاجه، هنلاحظ السيريس بار تحت هتلاقوا فيها ايه؟ هتلاقوا فيها مكتوب سلكشن 2. الاكس والواي محتاج تختار السلكشن 2 اللي انت يعني هو محتاج منك تختار السلكشن 2. مديك الاكس واي بتاعتك اللي انت واقف عليها دلوقتي، وعدد النقط اللي انت واقف عليها اللي هو 7441 نقطه. كل ما بحرك الماوس كل ما الارقام دي بتتغير. طبعا دي الكلاسيكال زوم بتستخدم لو انا عايز اخد زوم او اقطع عدد معين من النقط تحديدا. يعني مثلا عايز مثلا 1024 نقطه او 2048 نقطه، عايز نقطه بالظبط، عايز عدد معين من النقطه ما يزيدش عن كده. ده بيبان بالظبط في ايه، وانا بحرك اختار العدد اللي انا عايزه واقدر ايه اعمل إيه؟ كليك عليه. اخترت العدد اللي انا عايزه، ادوس كليك، خلاص هو خلاص كده قطعه لي وطلعه لي بره. كده عمل تريننج للجزء اللي انا عايزه وخده بره، وقال لي هو ده الجزء اللي انت اخترته، عايز تحطه تضيفه على الايفنت، ولا عايز ريبليس الايفنت كله، يعني تشيل القديم وتحط ده مكانه، يبقى كاني عملت تريم. او عايز اجنور، خلاص انسى الحكايه دي. فمثلا انا قلت له اد اوكي، هيتحط ايه في الاخر. طيب ده بالنسبه للكلاسيكال زوم. الكلاسيكال زوم هي محاوله واحده، يعني عملت كليك يمين وكليك شمال، عملت قصدي سelection 1 سelection 2، خلاص هي محاوله واحده. عايز تعيد تاني تعمل اجنور وتعيد تاني. طيب بالنسبه بقى للادفانسد زوم. الادفانسد زوم اللي هي المنيو دي، اللي هي دي او العدسه بلس دي، هي دي الادفانسد زوم. خلاص برضه هيقول لي اختار التريس اللي انت عايزه، هقول له مثلا برضه نفس التريس رقم 1. اول ما بعمل كده بلاقي عندي ايه، السكرين مقسومه نصين، جزء علوي فيه الرسمه كبيره شويه، جزء سفلي فيه رسمه نفس الرسمه هي بس صغيره شويه. اللي تحت ديت هي الاوريجينال تريس ما بيتغيرش. اللي فوق ده اللي انا هيتعمل له زوم، وهنشوف دلوقتي ازاي.
الزوم بيتعمل ازاي؟ التريس ده لو احنا خدنا بالنا ان الكورسر بوينتر اصبح كروس ده اللي هو متداول، لان هو معروف ان هو ده الموف، ان انا بحرك موفينج. فلو عملت دوست كليك وعملت موف، هتبص تلاقي ايه؟ اتحرك معايا التريس. طب ايه اللي حصل تحت بقى؟ لاحظنا تحت ان حصل مربع، المربع الاسود ده اللي هو بيحدد جزء اللي انا شايفه قدامي فوق. يعني الجزء اللي تحت ده، المربع ده هو ده الجزء اللي انا ايه شايفه فوق. كل اللي عملته ان انا عملته ايه؟ عملت موفينج للتريس، لكن انا ما فكتوش، يعني هو نفس السكيل بتاعه هو. طب لو انا عايز افرده او اعمل له ستريتش، لو خدنا بالك تحت مكتوب ايه؟ تحت مكتوب موف فورورد وباكورد. جاست بالماوس دوس كليك وحرك الماوس، اتحرك موفينج باكورد وفورورد. ادوس موف كده اهو، حرك تاني. طيب انا عايز افرده، اعمل له ستريتش. عشان اعمل له ستريتش ادوس كنترول مع مع الماوس. كويس. واحط الماوس كرسر على الجزء اللي انا عايز اشوفه اوضح. يعني مثلا عايز اشوف البدايه دي، اروح احط الماوس عليها كده اهو، وادوس كنترول وماوس كليك وابتدي احرك. ايه اللي حصل بقى دلوقتي؟ حصل ستريتشنج للتريس. اشيل الكنترول، عايز بقى ارجعه كده عشان اشوفه اوضح، امشيه كده شويه عشان اشوفه اوضح. اشيل الكنترول من الكيبورد واحرك بس الايه الماوس كليك. فانا كده ايه؟ اصبح معايا التريس اللي انا شايفه قدامي تحت ده، في الجزء ده بس هو ده اللي انا شايفه فوق بصوره اوضح، لان انا عملت له ستريتش. لو احنا خدنا بالنا ان الرسمه سرعته بتتغير مع ايه؟ كل ما بصغر عدد النقط اللي انا خدتها، كل ما بصغر الويندو تحت. ليه؟ لان احنا قلنا لما بيكون في نمبر اوف بوينت كبيره، انا بعمل حاجه اسمها سكيبنج عشان خاطر اسرع معدل الرسم. فبالتالي لما انا صغرت عدد النقط اصبح سوري، لما صغرت عدد النقط ايوه اصبح سرعه الرسم اكتر، لان عدد النقط السكيبنج اصبحت قليله. فشفت تريس بشكل اوضح. عشان كده لاحظنا ان هو بقى كمان ابطا كمان في الرسم، مش اسرع. عايز افرده كمان شويه، اقف مثلا عند البي برده هنا ودوس كنترول ودوس ماوس كليك واحرك في نفس الوقت. ابص لا حصل ايه؟ حصل له حصل له ستريتشنج، بس التريس خرج بره الويندو. اروح شايل ايدي من الكنترول واحرك الماوس بس. كده حصلت على ايه؟ على التريس مفروض بصوره اوضح، وكل الفيزز اللي فيه واضحه. طيب لو انا عايز اشوف كمان الامبليتيود، عايز ازود السيجنال، ازودها شويه، ازودها واقللها. ده عن طريق ايه؟ عن طريق وانا بعمل الاسترتشنج بحرك الماوس فوق. لو حركت الماوس فوق بيحصل ايه؟ بيحصل ان الامبليتيود بتزيد. لما حركت تحت الامبليتيود بتقل. ازاي؟ نعمل تاني، اعمل كنترول وستريتشنج، بدل ما احرك يمين لا هحرك لفوق. حصل ايه؟ حصل استرتشنج. حصل ايه؟ حصل الامبليتيود بتاعتنا ايه كبرت. بص انا بقول له لما يوصل للماكسيمم يرجع تاني عشان ما يطلعش بره السكرين. عشان كده تلاقيه بيتنطط كده يعني. خلاص. المهم ان انا ايه او اظبط الويندو اللي انا عايزها في حاله ايه؟ في حاله البيكينج، او في حاله الزومينج، او في حاله التريمنج للتريس. اظبط الويندو اللي انا عايزها، وبعد ما اخلص خالص انا خلاص عجبني التريس، عجبني الجزء اللي انا عايزه ده، عجبني هو ده اللي انا عايزه. اخرج ازاي من الكلام ده؟ رايت كليك، رايت مكتوب تحت اهو رايت كليك تو اكزit. رايت كليك هتعمل ايه؟ قطع لك الجزء اللي خد دوت، قطعه لك بره وقال لك هو ده انت اخترته. عايز اد، ريبليس، ولا ريبيت، ولا اجنور. كويس. لو قلت له اد خلاص، يبقى ده هيحطه عندنا فين؟ في اخر التريس. طيب عشان نتاكد ان دول فعلا اتحطوا ولا لا، هنعمل ريكورد سيكشن الكلام ده كله. كويس. ناخد كل التريسز، هم كانوا 11 او كانوا 10. بالظبط كده. التريس اللي هو ده اللي قبل الاخير ده هو معمول له بالكلاسيكال زوم، الجزء اللي احنا اخترناه.
الاخير ده معمول له بالايه ادفانسد زوم، وهو على التريس رقم 1. لو احنا اخترنا بس 1 و 13 و14 فقط لا غير، وقلنا مثلا 1 و 2 3 اوكي، وقلنا درو، هم دول، ده تريس، ده الفيوم زاد، هم نفس التريس، هو معمول له زوم بكذا طريقه. اوكي، ده زوم. نقدر نعمل كات لاي جزء من التريس ونعمل له اد او اجنور او ريبليس وخلاص، ونخلص الموضوع كله. طيب بالنسبه للبيكينج بقى، ازاي نقدر نعمل بيكينج للفيزز المختلفه اللي في التريسز؟ فالبيكينج تول بنحصل عليها من مكانين. ممكن المكان ده اللي هو في المنيو في التول بار، اللي هي عباره عن العلم اللي عليه علامه بي، ده البيكينج على طول، كويك شورت كات، او من البيكينج منيو ديل بيك ديل فيزز، سواء ده او ده، الاثنين بيساوي نفس المكان. مثلا لو دوست هنا هنحصل على سكرين فيها تريس مرسوم، تريس رقم 1 مرسوم، وفي طلع معاه بيكينج دايلوج بوكس اللي هو يحتوي على اسم الفيز والكومبوننت، وفي بوكس صغير جواه فيز. هنا في فيز واحد في التريس ده، كويس. ده رقم التريس، ممكن نغيره نروح اي تريس انا عايزه، كويس. هنا النافيجيشن مع التريسز، يعني ده فيرست تريس، ده لاست تريس، ده بريفيوس وان، نكست تريس. يعني مثلا لو دوست نكست هتبقى ايه؟ يبقى تريس نمبر 2، نمبر 3، نمبر 4، تمام. ده لاست تريس اللي هو لسه عامله زوم من شويه، كويس. طيب ازاي هنا بقى ايه البوتوم دي عباره عن المانيوال بيك، انا عايز اعمل بيكينج مانيوال بنفسي، او اوتو بيك. اوتو بيك دي حاليا ما بتشتغلش، انا بعملها تعديل. دي كانت اللي هي البيكينج بتاعت الساك القديمه، هغيرها هتبقى ان شاء الله حاجه ثانيه. ديليت فيز لو انا عايز امسح الفيز الموجود اوريدي هنا. الموديفاي بيك لو انا عملت بيكينج وعايز اعدله. الاساين فيز لو انا عايز اساين الفيز ده لتريس تاني، يعني مثلا عملت بيك للاس ده وعايز احطه على التريس اللي بعده. البيك امب اللي هو بيكينج الامبليتيود، بدل ما اعمل بيكينج للفيز بعمل بيكينج للامبليتيود. لوكيت ان انا هيوديني اللوكيشن روتين. طيب بدايه قبل ما اعمل مانيوال بيكينج، انا همسح الفيز اللي موجود اوريدي، اللي هو الفيز ده عايز امسحه. عشان امسحه اعمل ايه؟ ادوس على اعلم عليه هنا في الفيز ده واقول له ديليت فيز، فهيقول لي اي يو شور، هقول له يس، خلاص الفيز اتمسح. دلوقتي اقدر ابدا بيكينج للفيزز المختلفه اللي فيه، فهدوس على مانيوال بيك. اول ما هدوس على مانيوال بيك هيديني الادفانسد زوم ويندو اللي احنا كنا عارفينها من شويه. هو عباره عن التريس اللي فوق ده اللي انا هشتغل عليه، وهحاول اوصل ان انا اعمل له بيكينج. طيب عشان اعمل له بيكينج اقف على الفيز اللي انا شايفه قدامي ان هو عايز اعمل له بيكينج، اقف عليه كويس، وادوس كنترول بالكيبورد، ودوس كليك بالماوس، وابتدي احرك او اعمل ستريتش للتريس. طول ما بعمل ستريتش بتلاقي التريس اصبح اكتر، اتملى اكتر. السكيبنج تريس فيزز، قصدي السكيبنج بوينت بقت بتترسم، فبقى التريس مرسوم كله بالكامل، كويس. عشان اقدر اعمل فيز واضح، ممكن اكبر امبليتيود او اصغره زي ما انا عايز. المهم احصل على الديسبلاي اللي عنده، اللي انا شايف الفيز جاهز ان انا اعمل له بيك. اول ما الاقي السكرين قدامي كده اروح ايه رايت كليك، على طول هيديني الخط الفيرتيكال لاين اللي انا اقدر اقول عليه هو ده المكان اللي انا شايفه ده الفيز الصحيح. ادوس على كليك. دوست كليك عمل لي فيز اسمه بي اكس او فيز اكس، وبيسالني هنا عن طريق الفيز دايلوج بوكس، بيقول لي ده تريس رقم 1، ده الفيز 0 مفيش وقت قبل كده، اول تريس اتعمل، ده التايم بتاعه، وده اسم الفيز. انا بقول له الفيز مثلا انا بي جي او بي ستار او بي، انا اختار من الليسته ديت الفيز اللي انا شايفه هو ده اللي انا اخترته بيك، او اكتب الفيز اللي انا عايزه، الرقم اللي انا عايزه اكتبه. قصدي مثلا عايز اكتب بي جي او بي اي حاجه انا مش مكتوبه في الليسته دي اكتبها بالكيبورد. طيب لازم احط الفيز نيم والبولاريتي والويت. البولاريتي هي اب يا داون، يا علامه استفهام. طبعا هي داون، شايفها واضحه قدامي.
طبعا من المستحب ان انا لما اجي اعمل بيكنج للبولاريتي للفيز البي تحديدا، يبقى مستحب ان انا اختار البولاريتي الصحيحه، عشان بعد كده لما اجي اعمل فوكال ميكانيزم تبقى بالنسبه لي الحياه سهله، ما بقاش لسه عايز اعيد بيكنج من الاول. الويت رقم من 1 لغايه 3، انا من 0 لغايه 3 لما يكون واضح جدا بيبقى 0، لما يكون مش واضح خالص بيبقى 3. اوكي خلاص عملت بيك اكسبت، خلاص الفيز ده اصبح دخل جوه الميموري، دخل جوه، اتسجل ان هو ده طبعا التريس رقم 1، وده التايم بتاعه، ده الاسم بتاعه. لو انا عايز اعمل بيكنج لنفس التريس، بحرك برده زي الزوم بالظبط، بحرك بعمل موفينج للتريس بالماوس، اختار على الفيز اللي انا عايزه. لو انا شايف ان في فيز تاني اعمل له مثلا اعمل له، ممكن اعمل ستريتشنج دي ستريتشنج، اختار اللي انا عايزه. انا شايف مثلا ان في فيز تاني ممكن اعمل هنا فيز، ما كانش خلاص هقول له رايت كليك مرتين، هيخرج لي تاني للسكرين دي اللي فيها الفيز اللي انا اخترته. طب اخش على المحطه اللي بعده. المحطه دي اوريدي معمول فيها فيها بي يو اس، فانا مثلا فرضا انا عايز اعمل موديفاي للفيز الاس جي ده، مش حلو، مش عاجبني، عايز اغيره، فبعلم عليه واقول له موديفاي بيك، هيرسم لي الزوم تريس. وطبعا زي ما تشوف ان هو فاضي خالص، ما فيهوش اي تفاصيل، لان انا معمول له سكيبنج كتير. المفروض ان انا تبقى اقل من كده شويه، بس عشان بس سرعه الرسم. فانا كده عارف ان انا بعمل تعديل للاس جي، بقف على اس جي وادوس كنترول بالكيبورد والماوس، بعمل له دي ستريتشنج، قصدي بعمل له ستريتشنج، واحاول احرك بحيث اوصل على افضل فيو للفيس ده. عايز اعرف هو في مشكله ولا هو كويس. طبعا لو حصل ان الفيز الامبليتيود بتاعته عليت شويه مني، ما نقلقش، نحاول ننزل الماوس شويه لتحت، هيرجع تاني ايه الحاجه مكانها. شايف الفيز ده مظبوط او لا، شكله كده مظبوط، لا مش هعمل له حاجه، ادوس رايت كليك عليه، اعلم عليه نفس المكان، خلاص ده المكان بتاعه، ده الاس تي جي، ده البولاريتي مظبوط، كل حاجه مظبوطه، خلاص قول اوكي. خلاص كده الدنيا ايه مظبوطه، لا الفيز ما كانش محتاج تعديل ولا حاجه، هو نفس المكان. اعمل نيكست على كل تريس اللي موجوده في الايفنت، كل واحد اقف عليه، لو في اي حاجه عايزه تتعدل اعدلها، عايزه تتمسح امسحها. ناخد بالنا ان احنا في اللوكيشن ان شاء الله مش المفروض ان كل الفيزز تكون مظبوطه، علشان خاطر هو هياخد بالديفولت، هياخد كل الفيزز يحطها في اللوكيشن. فلو انت عامل فيزز دلوقتي مش مظبوطه، يفضل ان انت تشيلها عشان خاطر ما تبوظش اللوكيشن. بعد ما اتاكدت ان كل الفيزز الحمد لله مظبوطه، انا خلاص ممكن اخرج من هنا. بس قبل ما اخرج في حاجه عايز اعملها، اللي هي ايه؟ اللي هي الفيز الامبليتيود بيكينج. ان انا عايز اعمل الامبليتيود بتاعت التريس دي. اعملها ازاي؟ ان انا بقف على التريس اللي انا عايزه، مثلا تريس رقم 1، واقول له بيك امبليتيود. طبعا في هنا حاجه هتلاقي فيها عندك تشيك بوكس اسمه ايه؟ دبليو اي سيميوليشن، وود اندرسون سيميوليشن، اللي هو ان انا مش بعمل بيكينج الامبليتيود من التريس الاصلي، لا بعمل للسيميوليتد وود اندرسون فيز تريس. يعني التريس ده بعد ما هختاره هيتحول الى وود اندرسون. طبعا ده عن طريق ان انا بعمل له ريسبونس كوركشن لتاثير المحطه، بشيله واحط واعمله كونفوليوشن للتاثير الوود اندرسون عشان احصل على الوود اندرسون تريس، ومنه بعمل البيكينج. فده اللي هنشوفه. لو احنا قلنا عايزين نعمل فيز بيك امبليتيود للتريس ده، هيديني برده الزوم ويندو، اختار له مكان مناسب للتريس. انا شايف ان هو ده اللي هتلاقي فيه البيك امبليتيود، هو الفيز كله، اختار الفيز كله اللي انا التريس كله اللي انا شايف ان هو هيكون فيه الماكسيمم بيك تو بيك امبليتيود. اخترت الحته ديت، اقول له رايت كليك، هيرسمها لي وهيسالني على الريسبونس فايل بتاعه. لازم اشيل الريسبونس فايل من التريس عشان هحصل على الريال فيلوسيتي فاليو منه. طبعا انا بدور على المحطه، انا عارف مثلا ان اف واي ام دي مثلا برود باند ستيشن مثلا، فمثلا هي دي اس تي اس 2 ستيشن. فلو انا عارف ان هو ده الريسبونس بتاعها، فبقول له اوكي. هياخد الفاليو دي هياخدها وهيعمل بيها ريسبونس كوركشن من التريس، هيتحول الى
فيلوسيتي تريس، وتحول ويقول لي اعمل زوم تاني على الفيز اللي انا شايفه ده الماكسيمم، هو ده شايف ان الماكسيمم، بعمل زوم عليه عشان يبقى اوضح وانا بعمل له بيكينج. طبعا شايف ان الفيز ده هو فعلا واخد كل السيزموجرام، فاعتقد ان هو ده مناسب بالنسبه لي اختاره. اقول رايت كليك، خلاص هيديني بقى الكورسور اللي هو بلس ده، اختار البلس الماكسيمم والمينيمم فاليو بتاعت التريس. عملت كده هيسالني يقول لي انت خدت كده ايه الفاليو، عباره عن 0.4 كذا كذا، 0.4 بيريود 0.16. انت خلاص متاكد عايز تعيد تاني البيكينج ولا هو ده؟ هقول له يس انا متاكد، يبقى اكسبت امبليتيود بيكينج. فقلت له يس، خلاص سجل لي الفاليو ده في الميموري. اصبح التريس ده ليه بيكينج للبي فيز واحد، وعنده بيكينج للايه للامبليتيود. خلاص ممكن اعمل نفس الكلام مع كل التريسز الثانيه وكده، يبقى انا خلصت بيكينج، عرفت اعمل ازاي بيكينج للتريس، ازاي عرفت اعمل ازاي بيكينج للامبليتيود، وكده يبقى كده انا جاهز اقدر اعمل اي تول بعد كده في البرنامج خاصه باللوكيشن او الروتين تولز بتاعت الفيرجن بتاعت الروتيتد دياجرام او الاوريجن تايم كالكوليشن. وبكده يبقى اقدر اقول ان احنا خلصنا الحلقه النهارده، ان شاء الله بكره نكمل الكلام ده في موضوع تاني ان شاء الله. السلام عليكم.